اللهم علمنا كيف نشكر لك، فكل عطية من سواك هباء، وكل منحة من غيرك زوال، وهل يمنح الزائل إلا ما يزول. اللهم اجعلنا في حماك، وارحم من أطاعك منا، واستر من عصاك، وجنبنا بغضنا لبعضنا، واملأ قلوبنا رغبة في إسعاد غيرنا، وامنحنا خلق الكرم حتى نحسن إلى من أساء إلينا، وصفة الرحمة حتى نبكي لمن يكرهون الخير لنا. اللهم اشف نفوسنا وطهر قلوبنا من أمراضنا، واجعل اعتمادنا عليك لا على غيرك، فكل ما في العالم منك وإليك، وأنت الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا.